السلام عليكم طالبات الصف التوجيهي. هنبدأ شرح إن شاء الله الوحدة الثانية الموارد الطبيعية من مرة تانية. هنتعرف في هذا الدرس على عدة أهداف، وهي 1. تعريف الموارد الطبيعية. 2. أهمية الموارد الطبيعية. 3. أسس تصنيف الموارد الطبيعية. 4. العوامل المؤثرة في استغلال الموارد الطبيعية. 5. استراتيجية الحفاظ على الموارد الطبيعية. أولا نتعرف ماذا نقصد بمفهوم الموارد الطبيعية. الموارد الطبيعية هي العناصر الموجودة في الطبيعة لا علاقة للإنسان بوجودها، سواء كانت هذه في باطن الأرض أو على سطحها. إذن ممكن تكون في باطن الأرض على شكل معادن أو على سطحها مثل المسطحات المائية وما فيها من كائنات وعناصر وغطاء نباتي وصخور ونفط وغاز طبيعي. كل هذه بنسميها مكونات موارد طبيعية. في عنا ننتقل إلى الكتاب. هنا صفحة، ننتقل للكتاب. هنا أمامنا صورتين. الصورة الأولى تمثل أولا نهر جاري، وأيضا على جانبه غطاء نباتي. غطاء نباتي أيضا في عندي تربة، في عندي صخور، في هنا كله كائنات، هذا بنسميه موارد طبيعية. الصورة الثانية رخام، هذا نستخرج الرخام من الجبال، وخاصة تشتهر فلسطين، احنا بنعرف الرخام الجيد والتي تصدره لدول أوروبا. إذن نعطي أمثلة أخرى على موارد بيئية مشابهة: الهواء، التربة، والخامات المعدنية. طب ما هي الأغلفة الكوكب التي تحتوي على الموارد الطبيعية؟ السؤال الثاني. أولا الغلاف الجوي، ثانيا الغلاف المائي، ثالثا الغلاف الصخري. إذن هنا تعرفنا على الموارد الطبيعية وعلى نشاط رقم 1. للموارد الطبيعية أهمية كبيرة في حياة الإنسان. لولا وجود هذه الموارد الطبيعية ما بنى الإنسان حضارة، ما بنى تقدم. لذلك سنتعرف الآن على الموارد وأهميتها. هنا ننتقل أهمية الموارد الطبيعية. أولا استغلالها في تلبية حاجاته وتطوير حضارته. كيف ذلك؟ توظيف مثال توظيف خامات الصخور في البناء. لولا أنه اكتشفنا خامات الصخور طبعا وأنواع التربة ما بنى الإنسان أي حضارة. أيضا توظيف المعادن في الصناعة، كثير من المعادن تدخل في الصناعة وفي تقدم الدول وتقدمها. أيضا الشمس والنفط والغاز في الحصول على الطاقة. احنا بنستخدم الشمس، النفط، الشمس في الطاقة الشمسية في التسخين، النفط في المواصلات، في الإنتاج، في الصناعة، الغاز في أمور كثيرة حتى نحصل على الطاقة، وأيضا التربة في الزراعة. إذن كل هذه الموارد استغلناها لتلبية حاجات وتطور الإنسان. 2. استغلالها كمورد اقتصادي في إيجاد فرص العمل وتحسين الدخل. يعني مثلا الإنسان لو عنده أرض زراعية وراح زرع فيها، هنا عنده صار فرصة عمل إنه يعمل فيها، وكمان بيرفع من مستوى دخله عندما يبيع هذا المحصول. أي إنسان بيفتح مثلا سوبر ماركت، بيعمل له أي حاجة. كل هذه الموارد الطبيعية بنقدر نستغلها. دول كبيرة تستغل مثلا زي البرازيل بتستغل الأخشاب في التصدير، فبتكون هي مورد دخل وأيضا مورد أو لتحسين فرص العمل، إيجاد فرص العمل. مثل أيضا تصدير النفط والغاز في دول الخليج العربي. كمان احنا عندنا في دول الخليج العربي النفط والغاز بتعمل على توفير فرص العمل، لذلك نشاهد هجرة. هي دول جاذبة بسبب توفر الموارد الطبيعية فيها. وأيضا الصخور في فلسطين، وهي من أفضل أنواع الصخور في فلسطين في جبال الخليل ونابلس، نجد بها فرص عمل وتحسين دخل الفرد وتحسين دخل الدولة. عندما تصدر هذه الصخور إلى الخارج تحسن من دخل الدولة. عندما يتحسن دخل الدولة إذن هي رح تعمل مؤسسات، رح تعمل تجد فرص عمل للناس. 3. تعطي مصدر قوة سياسية واقتصادية للدول التي تمتلك هذه الموارد، فهي تؤثر في القرارات الاقتصادية والسياسية على الإقليم العالمي على المستوى الإقليمي والعالمي، مثل الدول الصناعية الكبرى. يعني في دول كبيرة بتستحوذ على موارد، فبيكون لها قوة اقتصادية وسياسية في العالم تؤثر عليها.
طب بالرغم من أهميتها في حياتنا إلا أنه لها آثار سلبية ومدمرة. هذه الآثار السلبية: واحد، تعرض الدولة التي تمتلك الموارد للأطماع الخارجية والتدخل الأجنبي من خلال وضع القواعد العسكرية فيها أو تقييدها باتفاقيات أو تعرضها للغزو العسكري. في دول كثيرة بتمتلك موارد عنا كالدول العربية. الدول العربية ناخذ مثال العراق، تمتلك النفط. الحرب فيها دمرتها بسبب أمريكا، طمع أمريكا وبريطانيا في النفط. راحوا حتى بعد 10 سنين لما نخلصوا حرب ربطوا العراق باتفاقيات لعشرات السنين إنهم يضلوا يعطيهم النفط، مع إنهم دول النفط إلا إحنا بنلاقي أهل العراق بصفوا طوابير علشان يحصلوا على هذا النفط، مع إنهم هم أصحاب النفط. أيضا ليبيا كانت مطمع غزو من عندما قتلوا رئيسها معمر القذافي لأنه بس فيها نفط، مش عشان محبة حرية وما حريات، لا، كلها بسبب مواردنا الطبيعية. خيراتنا في الوطن العربي أدى إلى الأطماع الاستعمارية في هذا الوطن العربي. كذلك السودان، احنا حكينا السودان انه بتمتلك تربة زراعية بتغطي، لو زرعت قمح هتغطي العالم قمح، لكن هذا لن تسمح به الدول الكبرى. لذلك دائما بنلاقي السودان حتى بالرغم من غناء موارد كثيرة إلا أنها فقيرة وفيها مجاعات. من الآثار السلبية برضو رقم 2: استنزاف الموارد الطبيعية بسبب سوء الاستغلال. استنزاف بسبب الزيادة السكانية، الانفجار السكاني، بنضلنا نستغل هذه الموارد استغلال لحد ما تخلص. إذا في الأجيال القادمة إيش هتلاقي؟ راح يكون صفر الموارد الطبيعية. أيضا إحداث خلل في التوازن البيئي من الآثار السلبية لهذه الموارد الطبيعية. يعني مثلا عندنا في الغابات الأمازون البرازيلي كتير عندها قطع أخشاب. طب إحنا هيك عملنا خلل في التوازن البيئي. إحنا بنعرف إنه رئة العالم غابات الأمازون، كيف قاعدين انتم بتناقصوا فيها؟ يبقى حيصير في تغيرات مناخية، يبقى في حيصير كوارث مناخية عندي في الكرة الأرضية. ننتقل للنقطة الثالثة. هنا خريطة العالم توضح أمامك توزيع الفحم والغاز والنفط الطبيعي. في عنا سؤال بيحكي على الخريطة: ما الأمثلة على الموارد الطبيعية في الخريطة؟ 3: الفحم، نفط، وغاز طبيعي. على ماذا يدل وجودها في أكثر من قارة؟ السؤال الثاني: يدل وجودها على وجود تكوينات في مناطق عديدة من قارات العالم. إذن هي ما بترتكزش بس في دول الخليج العربي، لا، بترتكز في كل العالم، لكن في مناطق يعني محددة وبكميات. يعني نحن نعرف إنه الكميات، أكبر كميات عندنا في دول الخليج العربي. من أين اكتسبت بعض الموارد؟ إذن هنا السؤال الثالث بيحكي: من أين اكتسبت بعض الموارد الطبيعية كالذهب واليورانيوم والنفط أهميتها؟ أولا من أنها قليلة، من شكلها أنها قليلة، يعني مش كتير موجودة في دول العالم، ممكن تكون موجودة لكن بكميات قليلة. ولأنها ذات أهمية اقتصادية غالية الثمن. احنا بنعرف أنه الذهب غالي الثمن، اليورانيوم غالي الثمن. هنا ننتقل إلى النقطة الثالثة، وهي الأسس التي من خلالها يتم تصنيف الموارد الطبيعية. أولا التصنيف المكاني، ثانيا التصنيف التركيبي، ثالثا التصنيف الإنتاجي، وسنشرح واحدة. إذن أسس تصنيف الموارد الطبيعية. هنا التصنيف المكاني. ماذا نقصد بالتصنيف المكاني؟ يعتمد هذا التصنيف على وفرة الموارد الطبيعية وانتشارها مكانيا. إذن هنا التصنيف المكاني في عندي على حسب موارد واسعة الانتشار، أي تتوفر في جميع الأماكن ويمكن الحصول عليها بسهولة. ما هي الموارد واسعة الانتشار؟ الهواء، الأشعة الشمسية، التربة، والمياه موجودة في كل العالم. المياه موجودة في جميع أنحاء العالم، التربة، الهواء، الشمس.
عمره ما حدا حاجة بظلول الشمس، ولا عمره حدا حط لنا الهواء في مكعبات وصدرها، مع انه لو بيقدروا كان عملوها فينا زمان. في عندي موارد متوسطة الانتشار، هذا في التصنيف المكاني. موارد متوسطة الانتشار يعني توجد في بعض المناطق على سطح الأرض، مثل الغابات. الغابات مش موجودة في كل أنحاء العالم. أيضا مثل التربة الزراعية، في تربة في جميع أنحاء العالم، لكن هل هي صالحة للزراعة؟ نستثني من ذلك وجود التربة في المناطق الصحراوية، ولكنها غير صالحة للزراعة. في تربة زراعية مثلا، في تربة في المناطق القطبية، في المناطق الباردة، لكن غير مش دائما صالحة للزراعة. إذا التربة الزراعية وجودها أيضا متوسط الانتشار. ومواد، في عندي موارد نادرة الوجوه. إذا التصنيف المكاني حوى 3: واسعة الانتشار، متوسطة الانتشار، ونادرة. النادرة مثل الذهب والألماس، وهذه توجد في أماكن محددة من سطح الأرض. ثانيا راح نتكلم على التصنيف التركيبي. ماذا نقصد بالتصنيف التركيبي؟ هو التصنيف الذي يهتم بدراسة الموارد الطبيعية حسب العوامل التي أدت إلى نشوئها وتركيبها، مثل مصادر عضوية، مصادر غير عضوية، مصادر تضم عضوية وغير عضوية. المصادر العضوية هي اللي بسبب تحلل بقايا الكائنات الحية في طبقات الأرض الداخلية، مثل النباتات. احنا بنعرف النباتات لما تدبل وتموت بتروح على التربة بتتحلل الطحالب، وهذه النباتات والطحالب والكائنات الحية هي سبب وجود النفط والفحم الحجري والغاز في باطن الأرض. 2، في عندي مصادر غير عضوية. الغير عضوية يعني مش ناتجة عن تحلل الكائنات الحية، لا، وإنما هي خرجت مع المصهورات، خرجت من البراكين، مثل خامات المعادن. وأيضا في عندي الأملاح في البحار هي غير عضوية. في موارد تضم عناصر عضوية وأخرى غير عضوية، مثل التربة. التربة بتضم عناصر عضوية لأن هي مأوى تحلل الكائنات الحية، وأيضا غير عضوية زي وجود المعادن والأملاح في التربة. إذن هنا خلصنا من التصنيف التركيبي. ثالثا ننتقل إلى التصنيف الإنتاجي. التصنيف الإنتاجي يعني حسب الاستمرارية، وهذا يشتمل على موارد طبيعية دائمة يعني مستدامة وغير قابلة للنفاذ، وفي عندي موارد غير متجددة قابلة للنفاذ. الموارد المتجددة هي مثل الطاقة الشمسية، الرياح، المد والجزر اللي بيحدث في البحر. أما وهي متجددة يمكن أن تتجدد باستمرار، لكن غير متجددة مثل التي تنتهي بانتهاء مصدرها بسبب الاستهلاك المستمر. يعني في يوم من الأيام النفط رح يخلص، والغاز رح يخلص، والمعادن رح تخلص، لكن متى الله أعلم. ليش؟ بسبب الاستهلاك الزائد إلها، بسبب الانفجار السكاني، بسبب الزيادة السكانية. كل هذه بنسميها موارد غير متجددة. نيجي لنقطة اللي بعديها رح نتعرف على العوامل. إذن اللي هلقيت رح ننتقل لآخر نقطة أو قبل الأخيرة في درسنا، العوامل المؤثرة في استغلال الموارد الطبيعية. نشاهد هنا الصورة. هنا صورة بتعطي على شكل شجرة، إنه إيش بتدل على هذه الصورة رمزية بدنا نحللها. هذه إنه كلما زاد عدد السكان كلما زاد استهلاك الموارد. السؤال الثاني: متى يحدث الخلل في التوازن بين الموارد الطبيعية والسكان؟ عندما لا تلبي هذه الموارد حاجات الإنسان. إذن ما العوامل المؤثرة في استغلال الموارد الطبيعية؟ أولا مدى توافر الموارد الطبيعية ومدى الاهتمام في استغلالها. 2، مدى توافر رؤوس الأموال والتخطيط للتنمية. 3، مدى توظيف المعدات التقنية والتكنولوجية. هنا سنشرح واحدة واحدة. توافر الموارد الطبيعية يعني مثلا احنا عندنا في الصحاري العربية بتمتاز بوفرة الطاقة الشمسية، ولو تم استغلال، احنا في مثال في عندنا الصحراء العربية الكبرى، لو تم استغلال هذه الصحراء في توليد الطاقة الشمسية عن طريق أو في توليد الكهرباء عن طريق الطاقة الشمسية لغطت العالم طاقة بدون استهلاك النفط وبدون تلوث. لكن مين بده يستغلها؟ للأسف ما حد بيستغلها.
بينما هناك اهتمام، احنا بالعكس في عنا دول أوروبية بالرغم من قلة ساعات التشمس إلا أنهم بيستغلوا الطاقة الشمسية أحسن استغلال، أحسن من العرب اللي كل شيء عندهم ما في عندهم شيء تخطيط. مدى توافر رؤوس الأموال والتخطيط للتنمية. أنا لما بستغل الموارد الطبيعية لازم يكون عندي رؤوس أموال تخطيط لتنميتها، يحتاج إلى أموال طائلة. الدول التي تمتلك ذلك يكون استغلال الموارد الطبيعية فيها كبير وواسع، يعني الدول التي تمتلك رؤوس المال بيكون فيها استغلال الموارد كبير. لكن احنا الدول الفقيرة فيش عندنا استغلال. احنا عندنا في قطاع غزة على ساحل غزة فيه غاز، مين قادر يستخرجه؟ أولا حصار، انقسام، احتلال، فيش خبرات، فيش رؤوس أموال. لكن للأسف إنه هذه كلياتها راحت، يعني مش راحت، ممكن لقدام حدا يستخرجها للأجيال القادمة، لكن برضو إحنا محتاجينها، وبالرغم من ذلك بنروح بنستورد غاز وبندفع أموال طائلة بالرغم من وجوده على ساحل بحر غزة. 3. مدى توظيف المعدات التقنية والتكنولوجية. كلما وظفنا المعدات التقنية والتكنولوجية كلما زاد استغلال الموارد الطبيعية، وكلما بذلك إذن ارتفع مستوى الدخل والرفاهية للدولة. وأيضا هنا برضو بالعكس، كلما ضعف توظيف المعدات كلما ضعف استغلال الموارد، كلما ضعف الاقتصاد، وكلما زادت نسبة الفقر. إذن المعدات التقنية والتكنولوجية مهمة في الموارد الطبيعية واستخراجها. أيضا رابعا طبيعة تواجد الموارد الطبيعية والاستقرار السياسي. تزداد تكلفة الاستغلال بعض الموارد الطبيعية في البيئات ذات الظروف الطبيعية الصعبة. احنا عندنا كتير موارد طبيعية في البيئة القطبية لكن صعب نستخرجها بسبب بيئتها الصعبة، ثلوج، بسبب الجليد، وحتى لو استخرجناها نعمل تغييرات مناخية. أيضا الجبال فيها كتير موارد لكن بيئة صعبة. في كمان مناطق بتعاني من نزاعات ولا نستطيع الخروج، زي برضو نعيد المثال على قطاع غزة. بحر غزة في ثروات طبيعية كتير لكن للأسف الاحتلال مش خلينا نطلع هذه بسبب النزاع في هذا المنطقة، الاحتلال الصهيوني. نيجي لآخر نقطة وهي إذن أمامنا العوامل المؤثرة في استغلال الموارد الطبيعية: مدى توافر الموارد الطبيعية ومدى الاهتمام في استغلالها، مدى توافر رؤوس الأموال والتخطيط للتنمية، مدى توظيف المعدات التقنية والتكنولوجية، طبيعة تواجد الموارد الطبيعية والاستقرار السياسي. في عندنا استراتيجية الحفاظ على الموارد. هنا تنبع أهمية صيانة الموارد لعدة أسباب. ما هي؟ أولا لازم نصون هذه الموارد بسبب استنزاف الكثير من الموارد. 1. 2. زيادة الطلب عليها. ليش زاد الطلب عليها؟ بسبب الانفجار السكاني، بسبب الزيادة السكانية. 3. ندرة بعض. احنا حكينا انه في موارد نادرة زي الذهب، زي الألماس. ايضا انا عندي استراتيجية الحفاظ على الموارد. كيف انا بدي اقدر احافظ عليها؟ دراسة الموارد الطبيعية لتحقيق الزيادة بينها وبين السكان. القوانين والتوجهات السياسية، هذه القوانين اللي بتحمي الموارد. مثلا في عندنا كمان، أنا بضرب مثال على المحميات الطبيعية. ممكن المحميات الطبيعية يوجد فيها نباتات طبيعية نادرة، ممكن يوجد فيها حيوانات قابلة للانقراض، ممكن يوجد فيها مياه سطحية ما بدناش مثلا تضيع منها، فيها آثار. بتروح الدولة بتعمل لهذه المحمية قوانين تمنع التعدي عليها، ومن يتعدى عليها إيش بيكون عليه أحكام، يعني بفرضوا عقوبات. زي عندنا محميات في أفريقيا بسبب اصطياد الحيوانات أدى إلى انقراض عدد كبير منها. 3. توظيف التقدم العلمي والتكنولوجي في إيجاد بدائل الموارد الطبيعية، مثل ابتكار موارد صناعية جديدة كالألياف والمطاط الصناعي. بدل ما نضلنا نروح على الأشجار اللي بنستخرج منها المطاط ونستهلكه، بنروح بنصنع شغلات زيها. ليش بنعمل هيك؟ عشان نخفف الاستغلال المفرط لكثير من الموارد الطبيعية. وبذلك نكون انتهينا من هذا الدرس.